اجينا بدنا نطلع انا وانوس عليه. قال لك. لفوق. قال لك 74 يورو غانا وياه طلع في حديد قلنا له تاعنا. نحن الجزائريين حديد استنى، تاعنا. الحديد تاع الجزائر وراه باغي يخلص عليا والله ما اطلعها. قلت له مشي نطلع، قال ما نخلص له، هذا الحديد تاعنا لازم نطلع ببلاش. اطلعها على حرام خوتي، احنا الدراهم لقيناها في la poubelle نخدموا عليهم الدراهم. هو هذا يعني هذا الحديد تبعكم لازم تطلع عليه ببلاش. واه. واه. عمي تبون قال طري باطل. ليش ياخذونا مصاري؟ روح نقول لهم. هذا فرنسا. نقلع لهم. هذا فرنسا. نقلع لهم. كي درنا لهم حنايا؟ نقلع لهم الحديد. نقلعوا لهم. نقلع لهم الحديد تاعنا تاع الجزائر. تي صاحبي وينو وينو مقرون؟ قال لك تذكر في روحك. وينو مقرون ابو قرون؟ مقارون مقارون. مقرونه وينو؟ العمى نصابين شلة حشاشه. مقارونه يجي لهون. مكرونه يجي لهون يقول والله نجيب له عمي تبون. يقول له انتوا اللي حاطين علي سنابه. واو. الواه حديد تاعنا. على بالك بي خطره شفته حين live. ايه شفته live 40000 كم؟ 40. كان- 4000. 40. والله انا كنت رايحة ديزني. لا يا مكرون live نا اعلى من live ك.